السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا جولة في مدينة جديدة حسب طلب مشتركة معانا في القناة اللي طلبت مني الاواني اللي يبيعوهم بالجملة. هذا المحل البنات يبيع بالجملة ويبيع ايضا بال détail، اللي راه جاي في طريق بوفا ماسكارا، طريق تاع الطرام. تما كاين بزاف محلات اللي يبيعوا الاواني وايضا يبيعوا بالجملة. انا دخلتكم عند هذا المحل، راه عنده ما شاء الله، وايضا درت لكم صفحتهم على الفيسبوك في البداية، وايضا صفحتهم على انستغرام اللي بغات تتواصل معاهم البنات، وايضا تدخلوا معاهم باش تشوفوا شرا عندهم السلعة. donc هذا المحل كما قلت لكم راه جاي في مدينة جديدة، طريق تاع الترام بوفار ماسكارا. بالنسبة للانستغرام تاعي كيما راكم تشوفوا مكتوب هاجره vlog 31، واللي راني نسيتها في اي محل بنات تكتب لي وتعاود تفكرني. donc هنا رانا في طريق تاع الترام، هو جاي en face. شوفوا البنات مع بابو البنات يجيكم الفوقه اللي صورت لكم، اللي يبيع القفطان التصديره تاع العرايس والبلايص. هذا هو المحل اللي دخلتكم عنده البنات، en face l'arrêt تاع الترام، en face ليها l'arrêt تاع الترام قدامها البنات. كاين تما زوج محلات normalement تاع الاواني، هما كي توقفوا المحل يجيكم على يديكم اليمنى هذا البنات. كاين قدامه واحد المحل جاي شوية ضيق، هذا المحل تاعه واسع البنات. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوني. يلا حبيباتي تفضلوا معايا، بسم الله نخليكم على الفيديو، احبكم في الله. خليت لكم لهنا والراحة، سلام. انا زعما شنو شابه وانا في الغرفة 18 واه شوفوا البنات عاود هنايا ثاني 16 و50. امين وعطيها لي la page باش تواصل معاكم ان شاء الله. شوفوا البنات هذا plat كي داير ثاني شباب. راهم حاطينهم 240، هذا ايضا 240، هذا 260 البنات، هذا هنايا 360. اللي خايفة غير نخرب طيح كاش حاجة تاع الزداج. صاي البنات هذا ثاني 360 normalement. هذا اللي فوقاني البنات باش كون نقرب نبان، راه حاطينها 150. هادو اللي حطوا فيها السرابيت راهم حاطينها 180. لو كان قرب نبان، شوفوا كي ندير نحاول ما نبانش. صعيب، حاطينها 180. عليكم السلام ورحمة الله. هادي راهم حاطينها 190، هادي ثاني 190 البنات، 370. هادو راهم حاطينهم 330 البنات، هادو والراف ب6 كيسان راهم حاطينهم 330. كاين noir وكاين ال blanc، وهادو راهم حاطينهم 230 كيما كنتو تشوفوا معايا 230. هادو راهم حاطينها 65000. هذا البقرج البنات راهم حاطينه 260، واللي قدامه الكبير 290، واللي صغير 240. هذا تاع الكيسان راهم حاطينه 250. هنا هذا 50000، هذا 35، هذا 30000. شوفوا البنات هذا حاطينه 75. هذا البنات 45، هذا ثاني 45. شوفوا كي داير 45000. حاجة مليحة من دايرين les prix. كيما هذه دي كاسرونه ولا كيكوطه 65000. هذه راهم حاطينها بنات، هذه 650. القدرة هذه بها بالكسكاس 620. هذا plat ولا اروع، راهم حاطينه 290 البنات. شباب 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 بالبزاف، هذا top. سقتي عندها واحد كبير كيفه يجي علامة assorti 290 طردك شباب البنات. هذا البنات محطينهم 480. شباب تاني عندهم المهراس. حاطينهم 60000. عندها تاع الصابون. هادو حاطينهم 140، 335. هادو المغارف. نيشان فعرفنا. شيباني انا اللوطو ما جابهاش بان فرحتو واحد. ذكرك الصوت مونتي في ديري في المونتاج. واه لا نسقم واه. واه طيب يا درا وصل لك. استو مازال ما جاش صحتك. هيا صاحبي يكون جاي صح. فيهم les prix؟ 620، 690، 830. À gauche، à droite، à droite، قال لك مشيت الباب. هذه اللي طحنوا فيها les épices شحال؟ هذيك 200 غرام في البومه الاصليه، هذه دير 200. 2 ملايين و100. خاطر هذه المانية وكاين تاع شنو معنا. صحيت. خلينا. ياك ايه 4. ها الحاجة شوفي لي في معاه. وين احنا بدل. vis برك مش حاجة. لا لا vis وري لك يركبوا برك.